صباح الخير للناس اللي تحبنا ونحبها، بس اللي ما يحبونا ما لهم صباح عندنا. صباح الخير. صباح. الله يسعد صباحكم. صباح الخير. صباح النور. يا انت من يوم تصحى من النوم جالس لي على ال PC، انت صاحي انت؟ على ماكل لعبتك. ها؟ لعبتك. خلا. يا ولد انت تاخذها في كل مكان، حتى وانت تلعب تاخذ البطانية. انت صادق انت ولا تمزح؟ بدأت. طيب ابى اسالك سؤال. اسمعني، باقي ما بدأت، اسمع. الحين انت لو قالوا لك يا مشعل شوي. اسمعني، لو قالوا لك يا مشعل بناخذك رحلة إلى الفضاء، البطانية ذي بتاخذها معك؟ أكيد. أنت صادق؟ صادق والله. لا والله تمزح. والله. بتاخذ ذي، وإذا قالوا لك لا ما نقدر ناخذها معنا. إذا قالوا لا بروح وأرجع. يعني هو سؤال يعني لو سافرت الفضاء وقالوا لك لا بالأخير كذا، أكيد ما بتعطي لأبوك، صح ولا لا؟ لا باخذها معي. افرض رفضوا قالوا لا ما في. اي والله، بس بتحافظ عليها. أكيد بتحافظ عليها. هي بحافظ عليها لين تجي. والله تحافظ عليها، والله تحافظ عليها. أقول زي ولدي، ما لا تشيل هم. والله تحافظ عليها. بعتبرها ولدي. يلا. ها أحبها أنا، ها قدام. ايوه شوي وربنا مرة اثنين، وربنا مرة اثنين من جنب الباص. طيب يلا العب. شوف انت الكرسي هذا، الله يا وين هو؟ شوف امسك. آسف والله إني آسف يا مشعل، ذبحوك. أنت يمكن ناينة. شوف هنا يمين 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 يمين. ركز، يمكن مندس في نفس المكان اللي عندنا قد كنا مندسين فيه. ترى يمكننا سطر الزبالة اللي قبل شوي. شوف كنت الزبالة ذي، ما هو أنت، ما قصدي إنك زبالة، لا الشكل يعني. انتبه تتحرك، انتبه يا مشعل، يذبحونك، انتبه. يا رب ادع، يا رب لا تتحرك، لا قرب يا مشعل، قرب. ايش في ذا وذاك بيلقطك. اوف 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 اوف. نتفوك يا مشعل. الله يبلع بالوجه. شوف الاستراتيجية، شوفني أنا هذا، شايف؟ إيه شايف؟ إيوه هذا. إيش وضعي؟ بجلس هنا؟ إيه أجلس. تعلم من أبوك. يلا. شوف كيف أجلس هنا، لو جاء واحد نزلت. طلعت. بس إيش، خليك مركز. شايف؟ ايه شايف. شفت كيف نزل وكيف انا جالس هنا؟ اسمع، علمتك استراتيجية قبل شوي، روح هناك. فين؟ هناك. ايوه خليك هنا مندس. ايوه جاء واحد انزل. واحد اطلع. انزل. كفو. اي تعجبني. لا ما تهرب، ارجع. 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 اي نادى فوق يا مشعل. ابو العيون يا بقرة. ترى انا معي السكر. وش معك؟ معي السكر. تمام، وانا معي الشاي، تبين نفوح البريق؟ يا اخوي تفهم ولا ما تفهم؟ ها والله مشعل قهر، جالس اعلمك استراتيجيات. ورب اني اعرف، هم ما يعرفوا يلعبوا. هم ما يعرفون، انت ما طبقت الاستراتيجية اللي انا جالس. هم يخسروني، هم يخسروني، يخلوني اخسر كل شوي. انت تعبتني، انا جالس اعلمك استراتيجيات وانت ما تطبقها. طيب بطبقها. صباح الخير يا خير الصباح نوره الفتان، صباح خدودك اللي تغري النسمة من البستان، صباح الناظر النعسان، صباح الوردتين النادية والتوت والرمان، صباح محتضن وجهك يا كوكو، أجل ما هو صباح الخير. ودي آكل وجهك. أحبك. دقيقة بس خليني أسوي هذه. خلاص. تعال. يا زينك يا زينك. تبغى قهوة؟ تبغى قهوة؟ تبغى قهوة؟ يلا نروح نسوي قهوة. شوفوا الكوب، ترى هذا كوب شاهي يا اخوان، ولكن قلت استخدم القهوة. جميل والله جميل، والجميل هذاك انت تشوفون. مش تعال تعال تعال، مسكت الا تلبسه ليه؟ شوف شوف اجيبه، خليه يجي ينط جيبه. تعال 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 يا بشبش، تعال. اسوي بكذا عشان يمشي. يا زينة يا زينة. طبعا هذا حق الكاسكو اصلا، ما هو حق في واحد زيه ترى صغير دايما. لا هو هي في لبس زيه، لا هو صغير اللبس. والله العظيم اني نسيت، والله اقسم بالله اني نسيت. اي والله العظيم. الله يجزاك خير، لكن جيت متاخر، الله يطول بعمرك ان شاء الله. والله انا حلفت، والله اني ناسي، والله اني نسيت. من اللي يطلع الصوت، انت ولا هو؟ هو صدق؟ ها اسمع. اي والله ما شاء الله يا اخي، اللبس هذا يجنن يجنن، حتى علي ينط.